السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن الآن كنتواجدوا بالبيت ديال آية، ضحية اغتصاب، اللي تعرضت للعملية ديال الاغتصاب داخل مؤسسة تعليمية مع الأسف الشديد، علما أن المؤسسة بها أمن، فيها رجل أمن خاص، ولكن ما هي الظروف التي اغتصبت في براءتها التلميذة والطفلة آية؟ هذا الشيء كامل غادي نسمعوه مع الأم ديالها. السلام عليكم. حاولي تحكي لنا لاله على التفاصيل ديال هذه الفاجعة هذه. البنيته كتقرا في المدرسة ديال ولاد النصار، تعرضت لاغتصاب في الطواليت من طرف واحد الولد ما كيقراش، عندوش علاقة بالمدرسه، عنده اذن مع الحارس، كيكون مع الحارس. كتدخل البنت في الطواليت، كيتعدى عليها عده مرات. كتجيني البنت فازقه مرة هذه، كنقول لها ماما شنو هادشي اللي فيك؟ هاد مرة كتقول لك ماما انا درت pipi، مرة ما كتحاولش تقول لي شنو. البنت خايفة ومهده. كيقول لها لا قلتيها لماماك وباباك حنا غنذبحكم. خايفة البنت. البنت ما بقاش كتنعس ليا، ما بقاش في الدار عندي في الطواليت، ما البوله شاعله وهي ما تدخلش ليا الطواليت. ولات كتخاف؟ كتخاف بزاف البنت. واخا، ومنين شتي فيها داكشي شنو درتي؟ شنو الاجراءات اللي اتخذتي انت؟ الاجراءات غدا بعدا كاين خارجه البنت شافت الولد بوحدها. انا الولد راه واخا كنشوفو زعما ما عرفتش الولد هو اللي دار هذا الشيء هذا. البنت شافتو غوتات، غير غوتها وقبطات فيا، قالت لي ماما هذا هو الولد اللي كيتعدى عليا في الطواليت. مشيت للسبيطار ديال الحومه، عطاني شهاده، صيفطني عند مساعدة اجتماعيه. مشيت عندها الاربع ما لقيتهاش، رجعت عنده هو الخميس في الصباح، ولا صيفطني عندها النيت، لقيتها خارجه مع شي، قالت لي المساعدة ديالتها خارجه مع شي مريض. رجعت عند سولت بعدا في ال commissariat تما كاين البوليس في قنيطره، قالوا لي غترجعي للبلاصه فين ساكنه، خصك طيبي، كاين ال gendarme غادي هو اللي غادي ياخذ القرار ديالك. واخا، وقتاش مشيتي عند ال gendarme من مور الموقع؟ بشحال من يوم من مور الموقع داكشي البنت؟ واش في نفس النهار؟ بنتي وقع عليها الخميس والجمعه، الخميس والجمعة انا ما خرجتش مع البنت حتى نهار الثلاث في العشيه، خرجت البنت شافت الولد وغوتات قالت لي. واخا، شنو داروا ال gendarmes ديك الساعات منين بلغتي؟ داروا معايا المحضر، خداو الاقوال ديال البنت، خداو الاقوال ديالي، مشاو هزوا البنية وباباها، انا ما خلاونيش. داو البنت، داو لعند الوكيل ولا فين داوها، قالك غيديروا ليها شهادة طبيه. داروا لها شهادة طبيه، جابوها كاين الاغتصاب، لقاو فيها، قال لك اللي على حسابهم هما دايرين فيها جروح، دايرين فيها كاين كيف المهم كاين جروح. كاين احتكاك وكاين اثر ديال الجروح. كاين la trace. خداو الاجراءات، المهم شدوا الولد، قابلوا البنت معاه، عرفاتو، قالت لي هو هذا صافي. جاو الوالدين ديال الولد قالوا لي تسمحي. بغاو يساوموك؟ قالوا لي تسمحي، اللي بغيتيه نعطيه لك. البنت تقرا في ال privé هادي، عيد سمحي ما اذا البنت تقرا في مدرسه خاصة ياك؟ و ياك؟ آه. زيد شنو واحد اخر، شنو يعطيك واحد اخر، طلبي ما تسالي، هادشي اللي قالوا لك. سمحي لينا ما تكرفصيناش، وهادي الولد باقي صغير، الدري دارها وحنا نصلحوها. شحال في عمر هاد الدري هذا يتكرفص على بنته؟ هاد المجرم ماشي الدري. 16 سنة حتى 17 سنة اللي قالوا هما، يقدر يكون عنده 18 كاع. واخا، دابا غادي نسولو آية. آية، لاباس عليك؟ آية، لاباس عليك؟ شوف في هانية؟ قولي لي، هاد الدري هذا كتعرفيه؟ واخا، فين تعدى عليك؟ تواليت. ديال شنو هاد؟ فين؟ المدرسة. ديال المدرسة. ما كان كيشوف حتى شي واحد؟ ها؟ ما كان كيشوفو حتى شي واحد؟ لا. علاش انت ما قلتيهاش لماماك؟ دري قلتيها لماما قلت بابا وماما. غادي يقتل باباك وماماك الا قلتيها لماماك. واخا المهم انت دابا شنو كتطلبي من شنو كتطلبي دابا من جمعية المجتمع المدني؟ واش كتطلبي من السلطة؟ واش كتطلبي من القانون؟ كنطلب من القانون الحق ديال بنتي فقط، هادشي اللي كنطلب. اذا بغيتي غير الحق ديال بنتك. بغيت الحق ديال بنتي. ان شاء الله الحق ديال بنتك غادي تاخديه. اذا مادام مشيت للمدير قال لي ديت معايا مشيت عند القايد مني ما gendarmes ما خداوش لي الحق ديالي، باقي الملف تما كاين. مشيت عند القايد، مشاو للمدرسة داكشي هو وشي لا جودان، قال لي المدير هادشي ما طراش عندنا وسيري جري طوالك والبنت شوف فين تغتصبت ماشي هنايا، كون جيتي عندي وبيني وبينك غادي نسترو هادشي هنا، ولكن دابا ملي فضحتيني البنت ما تغتصبش عندي في المدرسة. واخا كنشكرك بزاف، وان شاء الله القانون غادي ياخذ المجرى ديالو، ياك؟ القانون غادي ياخذ المجرى ديالو ان شاء الله. هاد البنت واخا بنتي انا بنتكم حتى نتوما، هادشي اللي تعرضات ليه بنتي الا ما خداتش الحق ديالها بزاف باقي البنات غادي يتعرضوا لهادشي هذا. ان شاء الله حقها غادي تاخذوا ان شاء الله بجهد الله. والحمد لله حنا في السيادة الملكية ديال صاحب جلاله نصره الله غادي ناخذ الحق ديالنا ان شاء الله.